حاجة حاجة، استنى استنى استنى، انا قطعك. بالعقل الحاجة، بالعقل. واش تسرق لي الحسنة من فمي؟ يا اخي انا خفيف، انا ليلي نعقبها. شوف حتى les prises تلحقها غدوه. اه هي ال cure-dent، cure-dent دير ريح يديك من جلدك. هيا طير هيا حاجة جوزي، معليش الحاجة. حنا حنان وقلبنا ابيض. ومن خلال الفقرة ديالي راح تشوفوا ضيوفنا بطريقة جديدة واللي عمركم ما شفتوها، وراح نشوفوا ونكتشفوا وش كاين في قلوبهم. تحية كبيرة لوسيلة مقران زرقان زرقان. هذا الموسم راح يكون كلش جديد في الحصة، نظافة بالنسبة للجزائريين. السؤال تاعنا يقول علاش l'Algérien يطيش الكناسه من الثقة؟ الجزائر قارة من الشمال للجنوب ومن الشرق للغرب. ضيوفنا لازم يلقاو الاجابة اللي جاوبوا عليها معظم الجزائريين. هاد الضيوف هم النجوم، حبيتوهم في مختلف المجالات. تابعونا في حصة ADN 100% DZ على قناة نوميديا. ADN 100% DZ في موسمها الجديد كل يوم خميس في الساعة 8:55 على قناة نوميديا.